السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور سمارت. النهاردة هنتكلم عن الكوليستريديوم تيتاناي اللي بتسبب لي مرض اسمه التيتانوس. عشان كده بطلة القصة بتاعتنا النهاردة هي تيتانوس. تيتانوس هتحكي لنا قصتها وهي راجعة من الحقل، اتعورت في رجليها بمسمار. المسمار ده كان مصدي، كان مليان تراب، كان مليان فيسز بتاعت انيمالز. الاورجانيزم اللي احنا بنتكلم عنه ده بينمو في الانتستينال تراكت بتاعت الانيمالز دي، فبالتالي بينزل في الفيسز بتاعتها ويبدأ يعمل سبورز، وتبقى السبورز دي موجودة في التربة وتلوث الجرح زي ما حصل لتيتانوس. شافها الحمار، حاول يطلب نجدة بسرعة، فبدأ يطبل بالدرام ستيكس اللي في ايده دي على الطبلة. الدرام ستيكس هنا دي عندي رمز للسبورز اللي بيعملها الاورجانيزم ده واحد من السبور فورمينج اورجانيزم، بيبقى شكلها تيرمينال وبولجينج سبورز بالمنظر ده، ولونها بيربل يعني جرام بوزيتيف. لو جينا نبص على الطبلة اللي معاه هنلاقي فيها زي حتة لحمة. حتة لحمة دي رمز للميديا اللي ممكن ازرعها عليها، ان انا ممكن ازرع الاورجانيزم على كوكد ميت ميديا، ولو زرعته على بلاد اجار هيعمل علامة البيتا اللي قدامي دي، يعني هيعمل بيتا هيموليسيس. وطبعا ممكن ازرعه على سيمبل ميديا. اهم حاجة لازم اعرفها عن الاورجانيزم ده ان هو ستريكت انيروب، يعني لازم شاكة المسمار دي تكون very deep بحيث ان الانفايرمنت تكون بعيدة عن الاكسجين، بالتالي البكتيريا تقدر تجرب. تيتانوسا هتبدأ تشرح لنا اللي حصل معاها بالظبط، هتبدأ تقول لنا الفيرلنس فاكتورز بتاعت البكتيريا دي، وتبدأ تقول لنا الباثوجينيسيس اللي حصل. قالت بص يا ستي، السبورز دول موجودين في السويل، موجودين في الفيسز بتاعت الانيمالز اللي كانوا ملوثين المسمار ده اللي عورني. اول ما دخلوا في رجلي دي بدأوا يعملوا جيرمينيشن مكان الوند، خاصة انه في نكروتيك تيشو بولين بلاد سبلاي. بعدها بدأت تجرو وتمالتبلاي وتطلع سم خطير جدا اسمه تيتانوس بازمين. التيتانوس بازمين ده بدأ رحلة ريتروجريد، يعني من تحت لفوق بالعكس، بدأ يتسلق النيرف اكس بالعكس لحد ما يوصل للسي ان اس، وده التارجت بتاعه. طيب ده على عكس طبعا البوتيلاينم توكسين اللي هما بينزلوا ديسندنج مش ريتروجريد، وكمان التارجت بتاعهم مختلف، بيبقى البريفرال نيورو ماسكولار سينابسس، ما بيبقاش السي ان اس زيها. وفي ناس قالوا طبعا ان هي ممكن توصل كمان عن طريق البلاد سبلاي. بعد كده التيتانوسا بتكمل بتقول لنا ان التوكسين ده من اخطر السموم الموجوده، لكن رحمه ربنا علينا ان هو سنجل انتيجينيك تايب، يعني نوع واحد بس، فاقدر احضر ضده فاكسين وبيكون افكتيف. طيب التوكسين ده لما بدات تشرح لنا قالت ان هو عباره عن تو سبلانتس A و B. هنا B بترمز لبايندينج، معنى كده ان ده الجزء اللي بيبايند مع التيشو عشان يثبت التوكسين. ويبدأ بعد كده ايه هو الاكتيف بارت اللي هيقوم بالاكشن بتاعنا، اللي هو هيعمل ايه؟ هيبلوك الريليز بتاعت الانهبيتوري ميدياتورز اللي هم طبعا الجابا والجلايسين اللي موجودين عند السباينال ساينابس. يبقى هنا الايه هيروح يبلوك الريليز بتاعه. طيب ده هيمانيفست عندي بايه؟ بسباستيك باراليسيس which is very severe وبيبقى prolonged. طيب للاسف تيتانوسا ملحقتش تكمل لنا القصه. اول ما وصلت عند clinical picture ملحقتش. كده نبص على تيتانوسا لقينا ان الكلينيكال بيكتشر دي بتعتمد على السيفيريتي وقد ايه الجرح طبعا قريب من البرين. لما جينا نبص عليها لقيناها بتحاول تبتسم، لكن مش عارفه يعني بتحاول تبتسم عشان تداري اللي حصل. بنلاقيها جازه قوي على اسنانها، جازه قوي على اسنانها، يعني حصل لها لوب جو او بنسميها تريزمس، وده بسبب الكونتراكشن اللي حصل في الجو ماسلز بتاعتها. فجاه ظهرها حصل فيه ارشنج بالمنظر ده برضو بسبب الكونتراكشن اللي حصل في السترونج اكستنسورز بتاعت الباك. كمان تيتانوسا بقت تو سنسيتيف قوي لاي حاجه حواليها، لاي اكسترنال ستيمولس، لدوشه، للايت، لاي حاجه بقت تضايقها بسهوله. كل الاعراض دي فكرت تيتانوسا انها مره زمان في ولاده من ولاداتها كانت بتولد في الغيط من غير طبعا تعقيم ولا اي حاجه، بداوا يحاولوا يقطعوا لها الحبل السري، فجابوا راحوا حته حجر من الارض وقطعوا لها بيه الحبل السري، فحصل للبيبي ده ايه؟ حصل له نيونيتال تيتانس. طب انا عشان ادايجنوز حاله تيتانس لازم على طول الدايجنوزس يبقى كلينيكال زي ما قلنا في البوتيليزم. دي نقطه مهمه جدا عشان الحق العيان بدري على قد ما اقدر قبل ما يكون حصل بايندنج للتوكسين في التيشو،
لانه طبعا وانس ان حصل بايندنج ده بتبقى حاجه irreversible. بعدها ممكن مثلا ان انا يعني اكونفيرم بان انا اخد سبيسيمن وابدا اشوف فيها المورفولوجي بتاع الاورجانيزم ده، ابدا اشوف الكالتشر كاركتر بتاعته زي اللي احنا قلناهم فوق. طب تمام، طيب حلو، هشخص كلينيكال بسرعه عشان اعمل ايه؟ عشان هنا على طول نيجي لوقت التريتمنت. وقت التريتمنت رحنا مركبين تيتانوسا بسرعه المترو، وبدا خدناها في اسعاف المترو عشان نعالج. سواء المترو عطس هتشيب هي المنظر اللي قدامنا ده بسرعة. أول حاجة حصلت يعني دي أول حاجة هديها لتيتانوسا، هديلها هيومن تيتانوس immunoglobulins. طب ده ايه؟ ده الانتي توكسين اللي هيجري بسرعة يمسك في التوكسين يلحقه قبل ما يباين في التيشو وهو لسه في البلاد ويبدأ يعمل له نيوتراليزيشن. تاني حاجة الجرح لازم أعمل له حاجة اسمها local debridement، لازم أنضف الجرح كويس قوي. بس كل الكلام ده بعد ما أكون اديت تيتانوسا طبعا sedatives حاجة تهديها ومصل ريلاكسنت عشان السبازم اللي حصل لها. كل الأحداث دي بتحصل فين؟ احنا قلنا بتحصل في إسعاف المترو. يبقى هديها مترونيدازول عشان أقتل بيه البكتيريا، أقضي عليها وامنع أي further toxin production، ما يحصلش إنتاج لأي توكسين تاني. لو ما لقيتش مترونيدازول ممكن أدي برضو بينيسيلين، القلم الأخضر اللي في جيب الدكتور ده. طبعا تيتانوسا محتاجة supportive treatment، محتاجة supportive measures كتير. أعمل لها respiratory assistant، أعمل لها IV fluids، محتاجة كل الحاجات دي. الحمد لله قدرنا نعالج تيتانوسا وبعتنا للبابليك هيلث. لما بعتنا للبابليك هيلث قلنا لهم لو سمحتوا وعوا الناس. بدأوا يوعوا الناس عن أهمية البريفنشن والكنترول اللي لازم يتخذ ضد التيتانوس. طب ليه؟ أقنعوا الشيخ سمارت اللي معانا ده إن الطريقة الوحيدة عشان أحمي الناس من البكتيريا دي هي إن أنا أبريفنت أصلا، لأن السبورز حوالينا في كل مكان. استغلوا نقطة معينة كنا قلناها قبل كده، إن التوكسين ده هو سنجل أنتيجينيك تايب، وبدأوا يحضروا ضده فاكسينز بكل سهولة. التوكسين ده بديه في صورة حاجة اسمها DPT، يعني مع تطعيمين تانيين، الدي بتاعة الدفتيريا والبي بتاعة البرتاسس، وده كيلد فاكسين. والتيتانوس ده التيتانوس ده بيبقى فورمالدهايد دي اكتيفيتد. طيب بدي امتى الناس يا شيخ سمارت؟ ابدا امتى اديهم الفاكسين؟ قال لنا انه لازم الانفنتس ياخدوها اوبليجاتري عند سن 2 و4 و6 شهور. وهنا احنا مستعملين الميجر سيستم اللي احنا كنا استعملناه قبل كده، بتاع اللي بيحول الارقام لحروف، كنا قلنا قبل كده في الدفتيريا. هنا كلمة نورش الان عندي ده رقم 2، الار لرقم 4، والSH لرقم 6. الفاوز طبعا مش بننطقها. بعد كده بدي الأطفال دي بوستر دوز، جرعة تنشط اللي أنا اديته لها ده. الجرعة دي بديلهم توفي. بدي الأطفال ايه؟ بديلهم توفي. طيب توفي التي هي 1 والدبل اف هي 8، يبقى بديها عند 18 شهر. فبدي 2 4 6 شهور، وبعدين ادي بوستر دوز اديلهم توفي يعني عند 18 شهر. 18 شهر عشان افتكر ان دي بوستر دوز مش واحدة من الجرعات العادية، حطيتها في بوستر في ايد الشيف سمارت زي ما احنا شايفين كده. تمام كده بدي الدي بي تي عند الاعمار دي. بعد كده ببدأ ادي التي مع الدي بس، يعني بشيل البرتاسس، ببدأ اديه كل 10 سنين، لان طبعا البرتاسس بيعمل مشاكل انكفالايتس وكده، فما بديهوش بعد السن ده. طيب ده بالنسبة للأطفال. لأي حد هيتعور هقدر اتعامل معاه ازاي؟ بتعامل معاه على حسب. لو الشخص ده كان اخر بوستر دوز ليه كانت من 5 سنين او اكتر، فبديله على طول بوستر دوز ولازم معاها الانتي توكسينز. يبقى مش بدي بس بوستر دوز، لا بدي بوستر دوز ومعاها الانتي توكسين. طب لو واحد مش متطعم خالص زي تيتانوس اللي عندنا دي، او اخر بوستر دوز ليه مثلا كانت اكتر من 10 سنين، او ولا ده ولا ده، ده انا لقيت الجرح يعني grossly contaminated، فلازم على طول دول اديلهم انتي تيتانيك سيروم على طول. طيب قلنا للشيخ سمارت اكد على الستات الحوامل، اكد على كل شباب القرية اللي ممكن يكونوا رايحين الجيش، ان لو هيحصل اي حاجة من الحاجات دي لازم تهتم بالبريفنشن قوي.
عشان ما يحصلكش إصابة بالكليستريديوم تيتاناي. ياريت تكونوا استفدتوا، واستنوا الفيديو الجاي بتاعنا إن شاء الله.